صافرة معلنا بداية هذه المباراة. وهنا على بركة الله تبدأ الأولى لمنتخب عمان، وننتظر هدف في الدقيقة الثانية قد يأتي في هذه اللحظات بعد هذه الركنية، في انتظار الكرة التي تنفذ الآن. أحمد الكعبي ينقلها في منطقة الجزاء، عالية على المرمى، مبكرة يا أبناء السلطنة، ومنذ البداية يعلن صلاح اليحيائي الورقة التي دفع بها السيد برانكو إيفانكوفيتش حتى يسجل من خلالها مبكرا، ورأسية صلاح اليحيائي تأتي في تمام الدقيقة الثامنة لعمان، وبالتالي حارس المرمى يتلقى الهدف الأول مبكرا. الكرة مبكرة يا صلاح في مرمى سالم الحارش. حذرنا من الكرات العرضية، وبفعل ذلك من أول كرة عرضية منتخب عمان يسجل. هذا صاحب العرضية أحمد الكعبي، وقبل ذلك كان صاحب الرأسية اللاعب. عن تأكيد الهدف في هذه اللحظات، محاولة الآن في وسط الملعب منتخب اليمن، تزداد المصاعب الآن. مدير عبد ربه الرداعي هنا، المحاولة مرة أخرى، والكرة في وسط الملعب تعود لمصلحة المنتخب اليمني. حمزة حنش نقلة على الجانب، عرضية في منطقة الجزاء، وهنا المنتخب اليمني ضياع الفرص يتوالى، الجماهير تتفاعل. وهنا جمعة الحبسي يبعد إلى خارج أرضية الملعب، صاحب 26 سنة، مباراته الدولية رقم 21. هنا نقلة الداحي في كرة، محاولة الآن تسديدة أحمد ماهر، إبراهيم المخيري، صافرة وركلة جزاء من جانب الحكم الكويتي السيد عبد الله جمالي، لا نقاش لا جدال، فأنا رأيت أن هنالك ركلة جزاء، وإن كان عندكم شك فسنعود إلى غرفة الفار ونعلم هل هنا القرار صحيح أم لا. إبراهيم المخيري، الكرة كانت ذاهبة إلى المرمى. اليمن هجوميا، اليمن تحاول الآن ركلة الجزاء، حارس مرمى شرس، الله، عبد الواسع المطري، وعلى ألحان المطر وفي استاد البصرة هنا يعيد المنتخب اليمني إلى المباراة ويسجل هدف التعادل. اليمن هدف وعمان هدف، وفرحة يمنية سددها بقوة على يمين حارس المرمى. ذهب إبراهيم المخيني إلى اليسار وعبد الواسع. تأتي الآن عمان، ولكن قطع للكرة من جانب المنتخب اليمني في انتظار تغيير اتجاه اللعب. عبد الواسع المطري يمرر في الخلف إلى هارون زبيدي. اليمن عادت، والألحان في استاد البصرة عادت، وهذا عمر الداحي، احذروا لو دخل من الجهة اليسرى عمر بالمهارة الفردية ينجح. هنا محاولة، حاول الوصول، أحمد ماهر، لماذا تندب الحظ؟ لماذا تنتظر؟ لماذا أنت تفكر في الفرصة التي ضاعت وأمامك أنيس المعاري؟ الأرض السعيدة، محاولة الآن، الكرة فيها باكورد، ضاعت الفرصة على المنتخب اليمني. أي حظ عاثر يملكه هذا اليماني الأبيض. هنا المحاولة، عملية لعب الكرة من خلال باكورد، وهذه الكرة التي ضاعت من المدافع الحبسي، الحارس الذي وصل إلى إنجلترا، كانت بصماته في البريمير ليج واضحة مع برايتون. محاولة مرة أخرى الآن لمصلحة المنتخب اليمني، نقلة في منطقة الجزاء والمتابعة، وحارس المرمى يغادر. خطأ لمصلحة حارس المرمى على عمر الداحي، هكذا قال حكم المباراة، لكن الفار موجود. هل اللاعب ذهب إلى حارس المرمى أم حارس المرمى ذهب على اللاعب؟ هنا الارتقاء والإبعاد، ومع الإبعاد هنا حكم المباراة يعتبر أن اللاعب لم يراعي سلامة حارس المرمى. المحاولة التي أبعدها حارس المرمى إبراهيم المخيني، وهنا اصطدم المهاجم اليمني عمر الداحي. الكرة تلعب الآن ركنية في منطقة الجزاء، رأسية، ولكن إبعاد يأتي من جانب حارس المرمى الحارس علي فضل عباس أبعد. محاولة تنقل الآن منتخب عمان، الكرة تلعب بالرأس مرة أخرى، منذر يسدد، والكرة محاولة الآن تصل لمصلحة المنتخب اليمني، تسديد من مكان بعيد، الله، عمر الداحي يسجل الهدف الثاني للمنتخب اليمني. رددي أيتها الدنيا نشيدي، رددي وأعيدي واذكري
في فرحتي كل شهيدي، لا ينسون أحد. هذا عمر، هذا عمر، هذا بطل ملحمة استاد البحرين، الآن يسجل في المرمى العماني. عادت اليمن، عادت اليمن، عادت السعادة إلى أصحابها. لعمان، لعمان، لعمان مرة أخرى محاولة، وهنا الكرة تلعب والتدخل، مطالبة بركلة جزاء كان فيه الخطأ. لاحظ المطالبة كانت بركلة جزاء. أي لمسة يد، محاولة ركلة حرة مباشرة. لا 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 يا علي، لا لا يا علي، لا. هدف عماني في هذه اللحظات. أخطأ الشاطر والشاطر يريد المغادرة، وعمان تأتي بهدف التعادل في هذه اللحظات. علي عباس، علي فضل عباس. هنا الفار يقول الكرة اجتازت الخط وعلي يريد المغادرة. لاحظ لاحظ لاحظ، أرشد أرسلها حارس المرمى وبفعل المطر، وخطأ كبير ربما ينهي مسيرة حارس المرمى، لكن مساندة أتت من اللاعبين والكرة بكامل محيطها دخلت إلى المرمى. وهنا حارس المرمى محاولة الآن لمصلحة المنتخب العماني، عملية المرور، وحكم المباراة يشير إلى ركلة جزاء. والمصائب على اليمن لا تأتي فرادى، هنا المصائب لا تأتي فرادا على اليمن. لاحظ هنا عملية المرور والتدخل. هل هنالك إعاقة؟ يتقدم أرشد العماني الآن من أجل الثالث، من أجل فرحة، من أجل الثالث. ضيع العماني أرشد العلوي ركلة جزاء في توقيت صعب، ركلة الثلاث نقاط، ركلة الانتصار في شوط المباراة الأول، والمطر يساند اليمن. عبد الله جمال ينظر إلى الساعة، وهنا مشاهدينا الكرام حكم المباراة الدولي الكويتي السيد عبد الله جمال ينهي أحداث. إذا مشاهدينا الكرام أهلا بكم مرة أخرى هنا لإحداث شوط المباراة الثاني من مباراة عمان واليمن. وأحمد الكعبي وسط الملعب، منذر العلوي وأرشد العلوي، جميل اليحمدي، حارب السعدي. كرة لعمان، محاولة التفاف، وصلاح اليحيائي، صلاح عرضية العارضة، الرأس الثانية، جول ثالث لعمان. والسلطنة تعلن أنها هنا في البصرة من أجل اللقب، وعمان تضع الهدف الثاني أو الثالث في مرمى اليمن. هنا الكرة بدأت، هنا الحكاية تحولت، وصلاح اليحيائي عرض الرأسية في العارضة، والرأسية الثانية من المهاجم عصام الصبحي وصلت إلى المرمى. لاحظ هنا لم تهتز شباكها إلى الآن، وإن شاء الله الشباك السعودية تهتز بعد هذه المباراة. محاولة الآن لمنتخب اليمن، نقلة المعاري أنيس على الجانب، تنقل. محاولة الآن لمصلحة منتخب اليمن، كثافة، نقلة، فصل. لا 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 لا، ليست بهذه الطريقة يا عبد الواسع. والمطري يضيع كرة على طبق من ذهب، المعاري يقلب اليسرى، سجل. وهنا عبد الواسع المطري، لاحظ هنا ضيع الكرة، لاحظ المرور، لاحظ تمرير الكرة. هذه اللحظات ولا تغييرات لعمان، لاعبين على الخط لكن لا تجرى التغييرات. محاولة الآن لمصلحة عمان، كرة في منطقة الجزاء، ورأسية أرشد العلوي. عمان تنقل، عملية الدخول، الفرصة على الجانب، زاهر يحاول التمرير بالخطأ الآن، والعلوي يحاول، تعود لعمان، تسديدة تصطاد، ومحمد أمان، والكرة إلى خارج أرضية الملعب من الركنية الآن مع سقوط الأمطار. هل يعود اليمن؟ هل تكون في المرمى العماني؟ محاولة الآن لمصلحة المنتخب اليمني، رأسية
إلى خارج أرضية الملعب. وفي آخر أنفاس المباراة حمزة الريمي كاد أن يهز المرمى العماني للمرة الثالثة ويعيد اليمن. هنا المحاولة هربت من مدير، هربت من سروري ووصلت إلى حمزة، وحمزة لاحظ هنا المتابعة والرأسية مرت بجوار القائم. حمزة وضعها في مكان صعب، لاحظ هنا في مكان صعب، والكرة إلى خارج. في رحلة انتظار لمدة 6 دقائق حتى يعلن الجمالي عن النهاية. محاولة مرة أخرى في منطقة الجزاء يحافظ عليها اللاعب اليمني. سقوط حكم المباراة لا يشير إلى شيء. محاولة الداحي سقط. أحمد السروري يحافظ على النتيجة، يحاول الحصول على رمية جانبية. الآن المباراة تقف وحكم المباراة يطمئن على عمر الداحي في هذه اللحظات. هذا أحمد السروري. عمر سقط، كأنه يطالب بركلة جزاء. المباراة متوقفة، ستعود بعد التنفيذ. لاحظ، هل تدخل المدافع العماني؟ لا. لاحظ ليعود على عمان. الآن عبد الواسع المطري، الكرة على يسار إبراهيم. عبد الواسع ينقلها قريبة. محاولة الآن لليمن، تسديدة تصطد، والمحاولة مرة أخرى. لا زال أحمد السروري يتابع. الإثارة والمتعة، واليمن تعود في آخر دقائق. محترف فلومينيز البرازيلي أحمد السروري يتحصل الآن على ركلة جزاء، وجمهور اليمن وأعلام اليمن ترفرفه الآن، والجمهور يضرب، وحكم المباراة في انتظار تأكيد. هل تدخل؟ هل يسار الآن على السلطان؟ هل يسار الآن على السلطان العماني الواضح في المرمى؟ لا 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 لا، يرفضها السلطان، وابراهيم المخيني يرد ركلة الجزاء ويقول لا لا.